Hi guys، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم طلعتنا بتكون طلعة يوم الخميس، بتكون حيل حيل غير. بنزور معاكم السور الصيني، فيلا تعالوا معاي. اما انا حيل متأخرة، ويعني ابي حيل، اليوم حيل كان زحمة بالنسبة لي. فكان هو لبسي، ستايلي حيل basic، لابسة بليزر، عباية. فيلا تعالوا معاي. 江山我起笔。 طبعا وصل، طلبنا noodles و dumplings، وهذا ال service مالهم حتى من الحين حتى راح يكون حتى nice. هذا ال mix seafood. شقول يعني؟ ما ادري شقول، بس كاهو واضح ايش كثر راح يكون لذيذ. طبعا جاهزين للجريمة، حيل متحمسة للتجربة، الريحة حيل واصلة عندي. 好一朵美丽的茉莉花，好一朵美丽的茉莉花，芬芳美丽满枝桠。 كلنا مع بعض 让我来将你摘下，送给别人家。茉莉花呀，茉莉花。 أتوقع واضح، ما له داعي أسولف. شوفوا إيش كثر الأكل لذيذ، منها طبيعي. وكان ضروري نروح ناخذ break. عشان ما طحت. فرحنا أقرب مجمع، شفت محل الميك اب، طبعا ما قدرت أقاوم، فأخذت من Essence Glossy Gloss رقم 2. أكيد أي شي نزل بك لازم أجربه. حبيت أذكركم بال like والاشتراك، لا تنسونا. الآساي كان حيل وقته، والله استمتعت وأنا آكل بعد ما احترقت. وانتهى يومي، أشوفكم باكر. Hi guys، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم يوم الجمعة، طبعا تونا طالعين من البيت، بنروح Coffee Froyo، فيلا تعالوا معاي. ابي افرق ورعد. جماعة الخير، اختي قاعدة تطنز على القعدة اللي اخترتها وتقول كأنها غرفتي. هني كنت أحركم شوية، بس كان هذا يومي، وشوفوا ال style اللي كنت حيل حابته. قبل لا نرد البيت كنا نشتري سناكات حق سهرة اليوم، لأن حيل نحتاج، ما عندنا بالبيت، فخذينا خرابيط، ويعني أشياء كلها خرابيط مو صحية. وكان عندي أنا أهم شي أخذ النودلز وبس. Bye.